السلام عليكم. ما سبب انحراف بعض الطوائف والفرق والجماعات وضلال بعض الأفراد على الرغم أنهم يدعون أن مرجعيتهم هي كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم؟ وهل هناك عاصم من الانزلاق فيما انزلق به هؤلاء؟ وهل هناك منهجية ندرك من خلالها أو نقترب من إدراك مراد الله سبحانه وتعالى ومراد رسوله صلى الله عليه وسلم في النصوص الشرعية؟ أصل انحراف تلك الفرق والطوائف والجماعات والأشخاص ليس في عدم جعلها الكتاب والسنة مرجعيتها، وليس خللا في المرجعية نفسها، وإنما كان ذلك الانحراف لخلل في فهم نصوص هذين الوحيين، خلل دفع البعض إلى التطرف نحو التحلل من التزامات الإسلام فأصبح في صف أهل الإرجاء أو قاربهم، ودفع بعضا آخر للتطرف نحو الغلو فكان في صف الخوارج أو من شابههم. لأجل ذلك كان لا بد من ضوابط ومن منهجية لفهم نصوص الكتاب والسنة. هذه الضوابط وتلكم المنهجية تعصم المسلم من التفريط ومن الإفراط ومن الزيغ عن الصراط المستقيم، وتجعله يدور في دائرة الاعتدال والصواب. ولقد حدد علماؤنا من المتقدمين ومن المتأخرين ضوابط لفهم كتاب الله تعالى تمثل المنهج الصحيح للوقوف على مراد الله عز وجل وعلى مراد رسوله صلى الله عليه وسلم، ومن ثم التزام المنهج القويم في السير إلى رب العالمين. هذه الضوابط تمثلت في ضابط عملي وضابط نظري. الضابط العملي هو نموذج عملي طبق الإسلام فغدت سيرته مثلا حيا ماثلا أمام نظر كل مسلم عبر العصور. هذا الضابط وهذا النموذج هو سيرة السلف الصالح عليهم الرضوان، التي تظهر طريقة فهمهم لكتاب الله تعالى ولسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. والسلف الصالح هم الصحابة والتابعون لهم بإحسان من أهل القرنين التاليين خاصة، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. والاحتجاج بسيرة السلف الصالح وما كانوا عليه من الفهم للدين والاستدلال عليه ليست بدعة محدثة ولا شعارا يميز مذهبا أو جماعة من المسلمين، بل هي أمر دعا إليه جمع من الصحابة ومن بعدهم من أئمة الدين. ومن أشهر ما جاء في ذلك قول حذيفة بن اليمان رضي الله عنهما: كل عبادة لم يتعبدها أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم فلا تعبدوها، فإن الأول لم يدع للآخر مقالا، فاتقوا الله يا معاشر القراء وخذوا بطريق من كان قبلكم. وعندما ذهب ابن عباس رضي الله عنهما لحوار الخوارج في مناظرته الشهيرة قال: أتيتكم من عند أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم المهاجرين والأنصار، ومن عند ابن عم النبي صلى الله عليه وسلم وصهره رضي الله عنه وأرضاه، عليهم نزل القرآن فهم أعلم بتأويله منكم. وكذلك قال عمر بن عبد العزيز رحمه الله تعالى: قف حيث وقف القوم وقل كما قالوا واسكت عما سكتوا، فإنهم عن علم وقفوا وببصر نافذ كفوا. فمقصود هذه الآثار أن الفهم الصحيح لنصوص الكتاب والسنة هو الفهم الذي كان عليه الصحابة الكرام رضوان الله عليهم بمجموعهم
وما اتبعهم عليه التابعون وأتباعهم، وأن كل فهم للكتاب والسنة يخالف طريقتهم ومنهجهم فهو فهم خاطئ لا محالة. والمراد بفهم السلف إجماعهم وليس أقوال أفرادهم. وهذا الضابط يعصمنا من كثير من الانزلاقات التي يروج لها أدعياء ما يسمى بالحداثة وأترابهم، ممن لا يقرؤون القرآن بشكل صحيح كما كان يقرأه الرسول صلى الله عليه وسلم وصحابته الكرام عليهم الرضوان. هذا الضابط العملي. أما الضابط النظري فهو ما أنتجه علماء الأمة من قواعد وأصول للفهم والاستنباط، والتي تتمثل بما عرف بعلم أصول الفقه، ويضاف إليها أيضا ما عرف بعلوم الحديث، والتي تحمل في طياتها منهجية توثيق الرواية. فبأصول الفقه نحدد مصادر التشريع وطرق استنباط الأحكام منها، وبعلوم الحديث دراية نحدد المقبول من غير المقبول من الروايات. بهذا تظهر لنا المنهجية الصحيحة التي من خلالها ينضبط فهمنا لكتاب الله ولسنة النبي صلى الله عليه وسلم. والناس في الأخذ من القرآن والسنة وقدرة النظر فيهما نوعان رئيسان: الأول مجتهد، والاجتهاد رتبة بين العلماء شروط من يتأهل لها، ولم يتركوا الحبل على الغارب لكل من هب ودب. والثاني من أنواع الناس مقلد، وهو من لم يبلغ درجة الاجتهاد أيا كان مقدار علمه. ويمكننا أن نقسم المقلد إلى نوعين: مقلد عن دراية بالأحكام والأدلة، وهو طالب العلم الذي تعلم علوم الشريعة والأصول وأدلة الأحكام ولم يبلغ درجة الاجتهاد. ومقلد متبع، وهو الذي تعلم أحكام دينه من خلال السؤال أو التقليد المباشر، إما لمجتهد أو لمقلد عن وعي ودراية. وعليه فمن كان متأهلا للاجتهاد والنظر في الأدلة ففرضه أن يجتهد حسب استطاعته ويعمل بما أداه إليه اجتهاده. والمقلد عن دراية بالأحكام والأدلة يتبع الرأي الذي تعلمه وأخذه عن إمامه، وإذا بلغ رتبة من العلم تؤهله للترجيح بين الأقوال فإنه يرجح بينها بناء على علمه بالأدلة وطرق استنباط الأحكام منها. أما المقلد المتبع فالواجب في حقه سؤال من يثق فيه من العلماء فيستفتيه ويعمل بمقتضى فتواه، ويجوز له تقليد ما شاء من مذاهب أهل العلم المعتبرة، ولا يجب عليه تقليد مذهب بعينه. بهذا نأمل أن نكون قد اتضحت المنهجية التي نعتمدها لفهم مرجعيتنا كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم.